اهلا بيكم مره تانية. طبعا انتوا عارفين ان انا بحب اتكلم في كل حاجه، انا دكتور بس بتكلم في حاجات مختلفه كتيره. بحب اتكلم في دكتور الازياء. ايه بجد؟ دكتور فول ستوب. انفع طب اسنان، دكتور قلوب، اي حاجه. عشان خلاص لا انا عايز اعرف أتوتر يعني لو مثلا اسالك في حاجه معينه او اساليني كده. عادي جدا، افتي طب قولي دكتور ايه، ما عايز اعرف مجال. دكتور فول دكتور دي جميل قوي كده. ماشي. فانا بس عايز اقول لكم الكاميرا اللي هي اللونج الطويله هتجيب ان هي سلمى لابسه حاجه، وبعدين قالت لي اسمها وانا حسيت ساعتها بغصه كده. اسمها ايه؟ اجز. اللي هي حتى اللفظ از فيري في جزمه مريحه وعندي من يعني مش عاجبني بلبسها من المدرسه، انت اكيد سمعت عنها انت يعني. لابسه عشان تبقي فاهمه، تقعدي تتكلموا احنا وانتوا كده. انت لابسه بنطلون اللي هو انا النهارده لابسه كاجوال. أيوة. عشان احنا معانا حد يعني كاجوال يعني احنا بنتكلم شباب وجن زي وكده. انا لابس كاجوال على طول. لا يعني انا قلت ان انا ايه يعني شباب انت كمان. اخد ستيب كده مش هتكلم على الكلام ده، انا لابسه الموضه بتاعتنا، بنطلونات الواسعه كانت زمان شارلستون بتاعت السبعينات وكلام من ده كده. اريح حاجه حاجه زي كده. ايوه بس عايز اقول لكم ان انا برضو اتخضيت من حاجه كده. قابلت حد من الشباب قريب كده، هو بعتوا لي على فكره، بس لقيت الشباب دول نموذج مختلف تماما. واحنا الحلقه بتاعتنا، انا دايما انا وسلمى بنتكلم قبل نعمل اي حلقه. انت قلتي ايه الاسم الجميل بتاعها؟ making things happen. making things happen بالبلدي كده، انك بتخلي الحاجه تحصل، بتطلع قماش، بتنجز، بتغير حياتك وحياه غيرك. انت واخد قرار تعمل حاجه مختلفه. ايه شباب زي الورد. معانا نجم ليهم النهارده، حازم خالد. حازم ازيك؟ ازيك يا دكتور؟ ايه الاخبار؟ منورنا. نور حضرتك. يعني انا اتشرفت ان انا معاك النهارده. يعني انا من قريب جدا كنت قاعد بتفرج على البودكاست انا وبابايا زي اي حد بيتفرج علينا دلوقتي. فجاه لقيت نفسي انا دلوقتي قاعد معاكم وانا ضيف في الحلقه. فده شرف كبير ليا، ودي حاجه فعلا يعني حصلت اهي. making things happen. انت تستاهل يا حازم. حازم انا لما انت حكيت لي القصه بتاعتك فيها كميه تفاصيل صغيره وعكس حاجات كتيره بتحرق دمي في شباب غصب عني، معلش يا سلمى، واي مكان الاسباب والتراكمات والخلفيات. بس بتبقى شايف قدامك ناس قاعده على السوشيال ميديا بتسب وتلعن، بتنفعل، يكش تولع، مش عايز يركز، بيسال اسئله سطحيه للغايه. انت اديتني نموذج مختلف. احكي لي انت بدات ازاي وعملت ايه، لانك انت غيرت حياتك شايف بعد كده انت كمان بتغير حياه ناس كتير معاك شباب كمان. يعني احكي لي. انا اي حد بيتفرج عليا دلوقتي انا زيه، يمكن اقل منه كمان عادي. انا شخص عادي جدا، مواطن مصري او شاب مصري، بصحى كل يوم بستعين بالله وبتوكل على الله، وببدا ان انا عندي نيه ان انا اي حاجه انا فيها عايز اعمر الارض، عايز اجيب اخري، اطلع قماش زي ما حضرتك بتقول دايما في اي حاجه انا بعملها. طبعا انا من زمان جدا كنت بلعب هاندبول. بدات بقى في نادي السكه الحديد، بعد كده طلع الجيش، بعد كده رحت نادي الزمالك. بس طول الوقت انا دايما اللي هو ايه، انا بلعب رياضه، فانا بستفيد انا كحازم كرياضه. اي حد بيلعب رياضه هو بالظبط. صحتك كويسه وبتلعب رياضه، وطاقه طبعا في السن ده بتبقى مهمه جدا ان انت تطلعها في حاجه مفيده. بس بعد كده اللي هو انا مش عايز تبقى دي وظيفتي، مش عايز ابقى انا اكمل حياتي. انا هقف معاك ثانيه يا حازم، عشان انت كل كلمه بتقولها بتفرق معانا جدا. هو انت فكرت، احنا ما اتعلمناش واحنا صغيرين يا سلمى نفكر. يمكن ازعم ان احنا كأب وام كنا بنحاول دايما نخليكم تفكروا ولا كده، بس حياتنا عامه هو ده في استنباطه. انت ايه اللي خلاك تفكر بشكل تقرر تفكر اساسا؟ القراءه. قراءه يعني لحد اولى اعدادي انا ما كنتش بقرا اصلا. كنت اقرا حاجه اسمها قراءه حتى المدرسه وخلاص، مش مدرسه بس يعني مستثقل عادي زي اي حد مستثقل الدراسه ودماغي كلها في النادي بقى واروح العب وكده. في اولى اعدادي احنا عندنا كتب كتير جدا في البيت. يعني امي بتحب القراءه جدا، عندها كراتين كده كتب وقصص ما شاء الله. بدات اول حاجه اللي هي الشياطين ال 13 وحاجه اسمها ايوه لوزة. لا احمد والهام مغامرين الخمسه. لا دول خمسه كان اللي هو لوزة وتخت اللي هم اتعملوا، بس ال 13 كان احمد والهام بالظبط. فاكر مجموعه قريت قصه خلصتها. حسيت ان ما يعرفوش يا جماعه ثانيه واحده، المغامرين 13 دول كانوا من كل البلاد العربيه بالظبط، وكانوا بيحلوا مشاكل كده كبيره او حاجات ليها دعوه مغامرات ليها دعوه بحاجات وطنيه وجاسوسيه وحاجات كوميكس صح ولا مش؟ لا كانت زي مغامرات كده. جميل. بس فاللي هو بقى تقريبا في الفتره دي اتشكلت عندي بقى العقليه الناقده بقى، اللي انا افكر احلل طب انا بعمل ايه، بعمل ده ليه. حلو. ففكره اصلا ان انا اسيب الهاندبول وقرر ان انا اسيبها، ده كان قرار صعب جدا، وطبعا اعتراضات في البيت. طبعا يعني بس انت كنت اصلا في الهاندبول واضح انت كنت شاطر يعني، واللي هو بياخدوك من نادي لنادي كنت يعني ناجح. يعني لحد ما الحمد لله يعني، وبطولات وخدت ميداليات. ما فكرتش انت تكمل في الاتجاه ده؟ بصراحه لا، يعني انا جوايا مش عايز اكمل. عايز اكتشف دايما عالم البيزنس، عايز انزل الماركت. كلمه سوق العمل دي كانت كلمه كده بالنسبه لي، لا انا عايز انزل السوق ده. حلو. يعني ده معظم الناس اصلا فيه، اشمعنى انا اللي مش فيه؟
اتشكلت عندي بقى الفكره دي اللي انا انزل اشتغل اي حاجه. كنت حتى بنزل اشتغل حاجات من غير ما اهلي يعرفوا. انا عاجبني في القصه دي، ومعلش يا جماعه في ناس كتيره جدا بيلاقي ناس بيعملوا حاجات مختلفه وغريبه وكده، بس بيشاور يقول ايه اشمعنى ويقف، او يقول اكيد او يقول اشمعنى على الطريقه الوحشه ان حد خدها مثلا مش في حقه مثلا. مش حق. بس انت انا عاجبني انت بتقول يا حازم فانا عايز اعملها بقى، عايز اتعلم اعملها ازاي. بالظبط. حلو. واعتراضات طبعا، وازاي وليه يعني تشتغل ليه اصلا انت لسه بتدرس وكده، فده طبيعي طبعا. واهلي كان عندك كام سنه مثلا في اول شغل؟ ثانوي بقى. ثانوي دي كانت المرحله الفاصله في حياتي. 16 مثلا عايز تشتغل لو الوقت ده لازم انزل اشتغل في الفتره دي. طبعا في جيلي انا يعني جيل مواليد التسعينات دايما برضو يعني اهالينا اللي هو ليه تشتغل وانت بتدرس، ما كانش عندهم ثقافه لا بالذات كمان ان انت هيأثر على دراستك وهتجيب درجات مش حلوه بالزبط. فبعد كده مش هتعرف تدخل جامعه وهكذا بقى. بس ففكره بقى ان انا بعد ثالث ثانوي خلاص قلت لازم بقى انزل اجرب في اي حاجه بقى وانا بدرس في الجامعه. وخلاص خدت القرار بقى ان انا هسيب يعني الهاند بول نهائي. والحمد لله انا مبسوط بالقرار ده يعني، وما بندمش يعني. ما فيش حاجه اسمها صح وغلط، في انا بجرب وانا اللي بتحمل نتيجه القرار بتاعي يعني. مش نهايه الكون خالص. بس اوعى تقول بطلت تلعب رياضه عامه. لا بلعب رياضه. طيب ماشي دي مهمه عشان طبعا. لا رياضه مهمه يعني. قبل كده كان في حتى دكتور كان جاي بيعالج جدي الله يرحمه، فدايما قال لي كنت لابس ساعتها سويت شيرت الزمالك، قال لي تلعب في الزمالك؟ قلت له قال لي بص هديك نصيحه، العب الرياضه من اجل الرياضه، ما تلعبهاش مجرد عشان فلوس وكده. بالظبط، برافو عليك. اثرت فيها بصراحه. نظره مختلفه تماما يعني. تماما يعني. اصل هو انا لو بلعب رياضه، لو كنت مكمل لحد دلوقتي، مين بيستفيد لما بيتفرج عليا وانا بلعب رياضه؟ الناس بتتفرج للمتعه، لكن انا مش باد فاليو لحد، لنفسي بس. فاللي هو حتى اللي هو كنت بفكر لما رحت اقدم لواحده اقول لها انا بلعب كره يد، ايوه بتعمل ايه بقى برضه؟ ايه اللي بتشتغل ايه؟ حلو. فطبعا دي حاجه يعني من الحاجات مش قررت تخش في مجال مش ضد الناس تلعب رياضه برضه. طبعا ما انا عارف خالص. أيوة. لما بقى كارير وصنعه وحرفه دي حاجه تانية. طيب بس انت دلوقتي بقى عشان تخش في عالم البيزنس، وانت مش مولود في بقك معلقه ذهب، انت خالص. مش راجل، انت راجل مواطن عادي. بدات طريقك ازاي؟ اي حد اعرفه، نزلت اشتغلت في محل برفانات وصدري اتقفل، قعدت اتعالج سنه. انت ما كنتش عايز حاجه معينه ساعتها، بدور على اي حاجه اشتغل. طب يعني ثانيه واحده، البرستيج والمنظر، وانا يعني واصحابك يسالوك بتشتغل فين؟ محدش يعرف. ما هو انا محدش يعرف انا بعمل ايه يعني. انا عايز اخد التجربه دي اجربها. كنت اقول لاهلي انا عايز اشتغل في مطعم. لا هشتغل في مطعم ايه وتفضل واقف طول اليوم مش عارف طبعا ايه. بالنسبه لهم يعني. رحت اشتغلت في مطعم وكنت بحشي ورق عنب. بعد كده قلت لا يعني مش دي، مش لقيتش نفسي. بس جميل، انت بتجرب. جربت، هتجرب وتوصل في الاخر. هم يتفاجئوا لو بيتفرجوا على الحلقه دلوقتي هيتفاجئوا بالموضوع ده. يعني احنا عايزين يعني نمهد لهم برضو ان انت يعني خلاص يا ثلاث خلاص في شويه اعترافات في الحلقه. يعني خلاص حاجه حصلت خلاص قديمه. يمكن انا ما بتجيش فرص اتكلم حتى في انترفيو في اي شركه، عمري ما اقول له كده يعني. لكن انا بتكلم فعلا، جربت حاجات كتير جدا. بس الحاجات دي بتعلمك انا حاسه في الحياه، مش لازم تعلمك في مجال معين خالص. يعني انا عايز اقول لكم يا جماعه برضه عشان ااكد على حاجه زي كده. احنا لما كنا في مجال الاتش ار وبنعمل ريكروتمنت ولا غيره، كل حد عمل حاجه بايده. كان بيجي لي ولاد يقول لك انا لسه اصلا ما اشتغلتش، شكلته ايه في السي في؟ انت عملت ايه في حياتك؟ اتدربت على ايه؟ جربت ايه؟ تطوعت في ايه؟ بتلعب رياضه؟ كل حاجه ليها معنى، ليها رساله. جميل. وبعدين وطبعا العمل التطوعي يعني تقريبا من ابتدائي كان في كده جامع ورانا بيعملوا كل رمضان مائده رحمن. مين اللي بيطبخ بقى؟ الابناء الحي نفسه اللي احنا حلو قوي. كنت انزل، والاول كنت بنساعد الراجل اللي بيطبخ، بعد كده بدات اللي انا بقى ايه نقف احنا اللي نعمل حلو. تجيب سمك ونتبله، وحد بيعمل الرز وكميات بقى. فخلاص انا بقت عندي حته اللي انا بعمل حاجه. حتى دي مشكله عندي وعند ناس كتير اللي بتشتغل في العمل التطوعي فتره طويله، تبقى فولنتير في حته فتره طويله، بعد كده بتيجي تشتغل حتى ما بتعرفش تطلب فلوس، ما بتعرفش اللي هو بس يبقى عندك فكره العطاء دايما. اللي هو انا عايز اشتغل، عايز اعمل حاجه، عايز اد فاليو بصرف النظر ايه المقابل اللي انا هاخده يعني. وعايز اقول لك انت بعد وقت والله يا حازم بتلاقي بتاخد حقك وفوق ما تتخيل يعني. نعم ربنا سبحانه وتعالى. وحته الرضا بقى، الرضا بالقدر نفسه طبعا، سواء انت في حاجه كويسه او في حاجه انت مش راضي عنها، مش حاجه انت مش عايزها. تعبيرات جميله يا حازم بتقولها، وبرضه اعتقادي انك بتقرا. القراءه دي بتفرق جدا جدا. ولا القراءه والتربيه يعني. احنا في الزمن اللي احنا فيه دايما بقولها، حتى يعني حتى توصلت للمصطلح ده اللي هو التعليم بفلوس بس التربيه ببلاش. لا بس ببلاش بس غاليه يعني، فاهم قصدي؟ يعني حاجه قيمتها غاليه، قيمتها غاليه بس التربيه اي حد يقدر يربي يعني. قصدي مش محتاج حاجه عشان تربي. لو عايز هتربي يعني. فالتربيه بتفرق جدا جدا. بدات بقى غير التطوع عملت ايه بقى؟ بدات انزل بقى ستودنت اكتيفيتي في الجامعه، بدات انزل اشتغل في حاجات. كنت بعمل مشاريع، اجيب حاجات وابيعها. انا واحد صاحبي يجيب لي حاجات. عمل حاجات كده اللي هي بتقعد شهرين 3 4 5 6 شهور وخلاص نشوف اللي بعديها. بس كل تجربه من دول باخد فيها خبره طويله جدا. يمكن انا حتى في شغلات اشتغلتها
عمري ما هقولها حتى لحد يعني يمكن بقى بعد سنين طويله ممكن تقول لنا يعني شايف ان احنا مكان سيف سبيس عادي. انا كنت بشتغل في مكان ما يعني ببيع حاجه كده محدش توقعها خالص. لقيت جارتنا اللي ساكنه قصادنا قابلتني، ايه ده انت بتعمل ايه هنا، انت بتبيع ايه، عضو في النادي اللي انا كنت فيه. فاللي هو اتحركت جوايا شويه. بس اللي هو جوايا برضه ايه المشكله يعني، مش تعمل حاجه غلط، مش تعمل حاجه حرام. وبعدين انا شايفه الصراحه يعني على فكره بره في اوروبا وفي امريكا والكلام ده عادي جدا انت تكون بتشتغل في شغلانات يعني كل حاجه مفيش حاجه عيب. طبعا احنا هنا برضو عندنا المجتمع اللي هو ايه ده لا ما ينفعش وانت ابن مين وانت مش عارف ايه. لا يعني عادي يا جماعه، هي ثقافه، هي مش حاجه عيب. بعد الحاجات الصغيره الكتيره دي، بعد الحاجات الصغيره الكتيره دي انت في حاجه جميله كنت حكيتها لي قبل كده في حوارنا، موضوع المعرض الكتاب والكتب. كان في معرض في جامعه القاهره، كنت جامعه القاهره كليه الاثار، ودرست عماره اسلاميه وفنون اسلاميه. جميل، ممتن جدا اصلا للدراسه دي مع ان مش اختياري. يعني في حاجات كتير جدا حصلت في حياتي زي اي حد بيتفرج علينا مش مخطط. انا مش شخص بقعد اخطط للمستقبل، اللي هو عشان انت دايما هنا بتخطط ممكن تتفاجئ بحاجه غيرت عمرها ما بتمشي زي ما انت بالظبط. بس تبقى عندك كونسبت كده، انا هعمل اللي عليا اينما وضعك الله ازهر. يعني اي حته انت فيها هات اللي عندك. وانت لما جات لك كليه الاثار دي وكده ما كانش اهتمام؟ انا كنت كاتب كنت عايز اخش كليه تجاره، اخويا كان في كليه تجاره وهو كان يعني مثلا الاعلى بقى عايز اعمل. هو قال لي اي مؤسسه اي حته انت هتدخل فيها لازم يبقى فيها محاسب. قلت خلاص ادخل كليه تجاره، مع اني كنت جايب مجموع كبير يعني جايب 94%، اللي هو حاجه مضمونه، حاجه مش صعبه. بس فاللي هو رحت داخل جات لي بعد كده قعدت مع خالتي مدرسه انجليزي، هتخش تجاره هتعمل ايه، دي كليه الشعب، ادخل اثار. مش فارقه، فكره هايله. طيب فكره هايله. رحت وديته في سكه يعني داخل مغير الرغبات اللي كنت كاتبها في التنسيق، ورحت داخل اثار. جات لي اثار دخلت بقى ايه اثار دي. يعني كان حاجه اثار دي كنت اعرفها من فيلم بتاع اللي هي نجيبه الاولى على اللي هو الثلاثه اشتغلوا. ايوه بس دخلت واتعلمت، وكانت بصراحه يعني متعه دراسه الاثار متعه ايوه طبعا انا حاسه الدراسه حلوه، بس فكرت بقى ككارير هتعمل ايه؟ ما توقعش طول حياتي في الجامعه اللي انا اتخرج اشتغل في مؤسسه بتوثق الاثار. مفاجاه، دي مفاجاه انا عارفها، مفاجاه بس انا ما توقعهاش يعني دي يعني موثق الاثار ده حد المفروض يقعد سنين، ده واحد في المليون كمان نادرا. اتخرجت كان عندي جيش طبعا، اشتغلت عشان بس ارجع للنقطه بتاعت اشتغلت في الكتب دار النشر. كان في معرض في الجامعه عندنا جامعه القاهره، المعرض ده اللي هو معرض 3-4 ايام كده بيمشوا. رحت اشتريت كتاب، المهم اتصاحبت على راجل عايز اشتغل معاك، قال لي يلا تعالى نشتغل. كنت بنزل اشتغل، كنت الساعه باخد فيها 4 جنيه. كنت اقعد بقى، نزلت معرض الكتاب معاه. المعرض اللي بعده رحت لدار نشر ثانيه، قلت له انزل معاك معرض الكتاب. قال لي انت نزلت قبل كده؟ قلت له نزلت قبل كده. قال لي طب تعالى. قلت له انا معايا اصحابي. قال لي هاتهم وتعالى. رحنا واشتغلنا وبتقرا وانت بتشتغل. متعه بقى، ما انا لازم اذاكر. هو قال لي اول حاجه انت تذاكر شغلك، لان انا في مره اول عميل، ودي حاجه انا عملتها واتعلمت من الغلط ده، حد بيسالني على كتاب. قلت له لا مش عندي الكتاب ده. قال لي امال ايه ده؟ ببص ورايا لقيت الكتاب ورايا. فطبعا اتحركت، قلت له معلش انا ما كنتش اعرف. يعني بعد كده مفيش كتاب في المكتبه لازم اكون عارف، مش لازم اكون قاريه يعني بالكامل، بس عرفت القصه، ملخص اقرا كده عنه ابقى عارف ده ايه. وتاني بنتكلم تاني يا سلمى على فكره الباشن، الشغف الحقيقي، انت تحط قلبك في حاجه وبرده اتقان العمل يعني الصراحه، لان انت مش عايز تكون رايح تعمل حاجه اللي هو اي كلام والوقت بيعدي وعايز اروح خلاص. بالظبط، عايز اشتغل في حاجه اتعلم منها وفي نفس الوقت افيد الناس، وبتعامل مع طبقه جميله جدا. الناس اللي بتقرا دي يعني اجمل ناس ممكن تتعامل معاهم بصراحه ومش كتير دلوقتي للاسف. حطيت نفسك في سكه البيزنس ازاي بقى؟ لقيت بقى الموضوع مشي معايا. لقيت صاحب دار النشر قال لي انت تمسك المكتبه. بدا هو يسافر معارض بره، بدات ان انا الموضوع مشي معايا في دار النشر. اتخرجت هدخل الجيش، فخلاص سبت دار النشر بقى، هدخل الجيش بعد الجيش شوف ايه اللي هيحصل بقى. جات لي بقى فكره جات لي شغلانه الوظيفه اللي هي في مؤسسه توثيق الاثار دي. حلو. رحت كنت المفروض نازل تريننج اصلا، اتفاجئت ان هي بتقول لي لا انت المديره قالت لي لا انت هتشتغل معانا وده هيبقى المفروض نازل تدريب. قالت لي لا هيبقى اول يوم شغل ليك اتحسب. على طول من اول يوم رحت فيه واشتغلت معاهم لحد ما خلصت الجيش. فتره ممتعه جدا بصراحه يعني، واتعلمت فيها حاجات كتير جدا. انت عمال بتجمع اكسبيرينس، بتتنقل كمان، اكسبوجر، بتعرض لحاجات كتير جدا. لان ناس كتير جدا بتبقى يقول لك سن ال20 انت لازم تعمل حاجات كتير جدا. والله انا شايف ان هو طول ما انت عايش انت معرض ان انت تجرب حاجات كتير. صح. ومش فكره تجرب دي حاجه وحشه. يعني مثلا يقول لك انت جاي تجرب، لا انا مش بجرب اللي هو هجرب شويه وامشي. انا داخل الاكسبيرينس دي بشغف وباشن، وهجيب اخري وهطلع قماش وهعمل كل حاجه. حلو. بس فكره اللي انا والله زي مثلا
حد بيشتغل في حاجه مثلا 10 سنين بعد كده يتفاجئ ان هو لا انا عايز اعمل حاجه ثانيه. انا مش شايفه اخر الدنيا خالص. وزمان كان اللي هو بالنسبه لك واحد موظف بيشتغل في الشركه 40 سنه بقى، فاهم ازاي اللي هو لا يا جماعه وما حدش يقلق ان هو بيغير على فكره خالص. لا فيها ايه يعني طبيعي. انت التجارب المتنوعه دي ازاي اتحولت بقى لحاجه براند؟ انت عندك براند يا حازم يعني، انت في مجالك كده معروف الراجل ده بيعرف يعمل شغل في حاجه، عملتها ازاي دي؟ كان لازم بقى اختار كارير، حاجه عايز اكمل فيها، حاجه انا بحبها. حلو. انا دايما بحب التكنولوجي حتى وانا في الجامعه. حلو. انت اخترعت كده جهاز اللي هو بيعرض الاثار تدور كده، عشان في عندنا المسكوكات اللي هي العملات القديمه بقى الدينار والدرهم. دول بيكونوا معروضين في اي مكان في متحف في مصر على وجه واحد بس، وحجمهم صغير مش بتكون شايف الكتابات والجمال الفني اللي فيها يعني. اخترعت جهاز هيبقى عباره عن عدسه مكبره هتكبره لك وبتلف وهي واقفه بشكل مش صعب خالص يعني، بس فكره. انا بحب التكنولوجيا، احب ادخل التكنولوجيا. المخطوطات كنت عايز ادخل ان انا اعمل المخطوط دي انيميشن، تتعمل حاجات تعلم الناس. فانا بحب التكنولوجيا دايما. شغفي بقى بالفينتك اصلا بادئ من ان هو خلاص اتخرجت انا عايز اشتغل في حاجه ليها علاقه بالتكنولوجيا. وانا في الجيش كنت بقضي وقتي، كنت بقعد اتفرج على فيديوهات تيدكس اللي هو تيد توكس، واقعد اقرا كتب يعني في الماركتنج واقعد اكتب عندي. بس حاسب ثانيه واحده برضو ايه، انت مشوارك بعيد، انت جاي من تماماً. اثار وبعد كده تجاره. ماشي، اي حد بيشتغل في حاجات البيزنس، بس انت رحت داخل كمان في فينتك، انت محتاج قرايه كتير جدا. فيديوهات كتير وبيس قوي جدا. فاهم يعني صبر على الكلام ده ازاي؟ جدا يعني انا كنت فكره التدوين انا بقعد اكتب كتير جدا يعني. عندي دفاتر وانا في الجيش وانا في ثانوي وانا في الجامعه محتفظ بيها لحد دلوقتي. فكرت مثلا تاخد كورسز معينه او تعمل حاجه؟ اول ما دخلت الفينتك اشتغلت في السياحه بعد الجيش، قعدت 3 سنين بشتغل في شركات سياحه ما شاء الله. حازم السنين، حاسه ان احنا محتاجين نعد بالظبط عشان انا حاسه ان بس هو جميل اعتقد بيعمل اكتر من حاجه في نفس الوقت. لا بس يعني في حاجات بعملها امبارح ما شاء الله حتى في حاجات يعني بعملها في مجانب العمل التطوعي في نفس الوقت. حاليا اصلا بعملها بقالي سنين. فكره ان هو العمل التطوعي في المؤسسات اللي بتعمل ورك شوبس، بنعمل ورك شوبس في الواحات، بنروح نعلم الناس يعملوا فيلم ميكنج، يعملوا انيميشن، وبنطلع انتاج. قعدنا بس هو جميل ان انت اي حاجه بتدخل فيها. انا عندي كلمه مكتوبه عندي في المكتب، كلمه شهيره كده يا سلمى سلطان لامي، قصه شهيره كنا بنعملها زمان. مفتش ده كان عامل الجمله بيقولها دايما، هجيبك بالظبط. فانت فعلا انت بتفكر في كل حاجه، لو دخلت في حاجه انا هجيبك، هفضل لازم لغايه الاخر. مفيش حاجه يعني. احنا موضوع الحلقه making things happen، بس معنى ان حاجه وقفت قدامك مش معناها ان هي خلاص نهايه الطريق يعني. مش بتقف. وممكن بس هخليك تحود سنه تدخل طريق تاني، بس برضو يعني ما تقفش يعني. طب ماشي، انت ذاكرتها وكله زي الفل، هدخل الملعب ازاي بقى؟ بالصدفه البحته. كنت بشتغل في السياحه، قلت خلاص انا المجال ده حلو وجميل كل حاجه، وكنت بحبه جدا على فكره. واسست شركه انا واحد صاحبي، شركه سياحه، وعملنا يعني عملنا نجاح كويس جدا. كويس يعني جدا. بس انا قلت لازم اختار كارير انا عايز اكمل فيه، حتى لو اعمل جنبه حاجه. حلو. انا بعرف اعمل ده الحمد لله يعني. طول حياتي بدرس وبروح اتمرن، ففكره ان انا مرتب نفسك يعني بتعامل مع الناس، كوميونيكيشن، بعرف اعمل كذا حاجه في نفس الوقت، فدي الحمد لله عندي يعني. دخلت بقى، بعت كده لشركه بتشتغل في شركه فينتك في مصر. بعت كده بالصدفه لحد شغال هناك، قلت له عايز اجوين الشركه. قال لي انا اصلا كلمتك يوم الاربعاء اللي فات انت ما ردتش. بعت له امتى؟ يوم جمعه الساعه 8 الصبح على لينكد ان. فاللي هو ده توفيق ربنا سبحانه وتعالى يعني. سبحان الله. هو يعني رد عليا اون سبوت كاني بتشات مع حد. ايوه المهم رحت عملت انترفيو اكسبتد، رحت الشركه برضو، ورحتها يعني بطريقه كان المفروض كان هروح بعد كده وقفوا الهايرنج. بالصدفه رديت على الميل بدري، فعشان كده اكسبتد. سبحان الله يعني. طب انا عايز اقول لكم القصه الجميله دي في كتاب عالمي عبقري بتاع باولو كويلو. الكتاب بدري ولا ايه؟ كده لا ماشي، ده حاجه ثانيه. اوكي. بس الراجل ده في يوم من الايام قال لك عندما تريد شيئا من كل قلبك يتآمر العالم من اجل تحقيقه. هو فعلا انت بتحس كانها صدفه، هي مش صدفه. انت بتسعى ودورت وذاكرت وبعدين بتبعت، ربنا يكرمك هيفتح الباب ما شاء الله من اجمل يوم. وبعدين بس رحت، وانا كنت بكتب اصلا على مجال الفينتك على لينكد ان، بكتب بوست كده من وانا شغال في السياحه. حلو. انا حابب المجال ده، حابب اكتب عنه، حابب اقرا عنه كتير. المهم رحت الشركه وبدات بقى انطلقت في مجال الفينتك. رحت يعني كنت اكونت مانجر، بعد كده اترقيت بقى، بعد اترقى. جميل. ودلوقتي انا في شركه سوبر باي باي اند. دي شركه تيليكوم يعني، شركه فينتك. جميل. اول شركه تيليكوم اللي هي اتصالات تعمل شركه بيمنتس في مصر. جميل. انا دلوقتي بمانج تيم الاي كوميرس فيها. جميل. وعندي تيم يعني من اعظم الناس اللي انا ممكن اتعامل معاهم. انت بتشتغل مع فاليو كمان؟ طبعا فاليو بارتنر معانا طبعا. طيب وجميل كمان يا سلمى ان الجدع ده هو عنده تيم كلهم شباب زي الورد متحمسين جدا،
انا قلت كلمه وحد كتب لي عليها تعليق، فانا عايزها كده تاني، ان هم لما بييجوا بيتكلموا عنه عينيهم بتلمع. دي ده حد فعلا هو مؤمن بكده او عارف ان ده حد اقدر ابص له لفوق. شفت الجين زي بقى فيهم عمل ازاي؟ طبعا شفت ده بقى قليلين قوي. لا قليلين قوي يتعدوا على الصوابع. معلش حاجه جامده جدا يعني. حازم في الرحله بتاعتك دي اللي هي رغم ان سنك لسه صغير ما شاء الله، بس عملت حاجات كتيره الحمد لله. الحاجات اللي انت وقفت عندها بتقول يعني دي فرقت معايا بجد. الحاجات اللي فرقت معايا بجد حاجات كتير والله. يعني فكره ان انا دايما طول الوقت لازم اقعد اراجع نفسي. انا احب اقعد مع نفسي شويه، يعني كل فتره كده لازم اقعد مع نفسي اشوف انا بعمل ايه، اقيم نفسي وصلت لايه، وصلت لفين، عايز اعمل ايه، اللي بعمله دلوقتي ده صح ولا غلط. فكره المعيار من غير جلد ذات، من غير ما تقعد تعور في نفسك. لا ما تفضلش ماشي في من غير جلد ذات يعني من غير جلد ذات. غلطت طب خلاص يعني ماشي كده غلط، احود خلاص يعني حلو الحياه قصيره جدا يعني مش مستاهله ده. انت رغم انت قلت في الاول ان انت يعني كنت شاب عادي بس انا واخد بالي في ما زلت على فكره شاب عادي زي اي حد يتفرج عليا. جميل ان انت في كل حاجه انت عندك البلاننج، حتى لو الحمد لله بتتزنق بس انت عندك بلان، انا عايز اوصل لده، تحط لها مسار وخطه. دي مهمه جدا. جوزت ولا لسه؟ ده لسه ناوي ولا ايه؟ ناوي طبعا. ناوي على الخطه يعني. في حد ولا لسه العمليه يعني لسه في عندك عروسه بقى عروسه بقى. طب حلو بقى الناس هتبعت لك بقى بعد. وعايز اقول لك ايه برضه، انا بقعد اتكلم انا النهارده برضه ان كنت بتكلم انا وسلمى كتير. طبعا هي اتجوزت خلاص وخلفت، عندها حفيدي اللي هو ده حاجه جميله جدا دلوقتي كده ربنا يكرمها. بس برضه القصه دايما التزامات، انك عشان تبني كارير ولا غيره انت محتاج في بعض الاوقات دعم مالي في بعض الحاجات. وما اعتقدش ان الدعم المالي والتمويل اتعمل لحد الا الناس اللي زي حازم. اخطر حاجه انا بقلق منها ناس كتير جدا يروح داخل في حاجه يقول لك لا ده انا عايز اخد شهاده معينه هسافر بره 3 اشهر، وبعدين تلاقي بعد ما راح هناك ايه ما طلعتش مظبوطه. لا انا اتضايقت جدا. لا انت عايز تستثمر في نفسك تعمل حاجه بس من غير ما يكون عندك خطه وعندك آلية وعندك تحمل المسؤوليه، ممكن تروح في 60 داهيه. انا عايز اقول حاجه في الحته دي. يعني انا مثلا في الحته بتاعت الفينتك او البيمنتس عموما، او انا بكتب كونتنت على لينكد ان اللي هو تحت اسم اعزائي حول العالم. ببدا اي بوست عندي باعزائي حول العالم. ليه اعزائي حول العالم؟ لان انا مؤمن جدا ان انا بخاطب ناس بتسمعني من اماكن كتير جدا، حتت مختلفه. بالظبط. انا كان عندي بودكاست في 2020 عملت اكتر من 20 حلقه واتفاجئت الناس كتير جدا بتسمعني من دول كتير يعني. يا سلام. يعني دي حاجه حتى مش بعلن عنها. ايوه يعني جربت حاجات كتير جدا. حلو. عايز اتكلم عن ايه بقى؟ عن ناس كتير بتسالني طب انت بتكتب كونتنت ازاي، بتعمل ايه الكونتنت ده بتجيبه منين؟ بذاكر عادي، بدخل اذاكر، بقعد اقرا رسائل ماجستير دكتوراه. انا شايفه دلوقتي ريسورسز موجوده في كل حته، في كل حته. بقعد اذاكر كتير قوي، بقعد اقرا لناس كتير، بقعد اتعلم من ناس كتير جدا. اي حد ما يهمنيش هو مين في اي حته حلو جدا بتعلم منه. وبقعد عشان احنا في مصر بنفتقر للمحتوى اللي عن التكنولوجيا الماليه اللي بالعربي وحقيقي كمان. بالظبط، فانت بتوصل المسافات دي. بقعد اذاكر ناس طبعا في دول سابقانا في مصر في الفينتك في التكنولوجيا عادي طبيعي جدا. طبعا بقعد اذاكر الناس دي وصلت لايه، بقرا كتير عنهم، بقعد اترجم واصيغ القصه كلها في حدوته بحيث ان انت ايه كحد شغال في الكارير ده تستفيد وتتعلم. يعني انا بالنسبه لي كده ده على طول حاجه زي اللي هو الفاليو اللي هي اللونز، لان ده بالنسبه لنا اللي هو ايه هو تمويل. وتمويل لحد هو بيبني نفسه، هو عارف هو عايز ايه بالظبط. يعني انت عندك سكه وعايز تاخد شهاده معينه، عايز على فكره انت داخل على جوازه هو برودكت لونز بالنسبه لك فعلا. ممكن لو انت فعلا داخل على جوازه ممكن انت تكون بتجهز نفسك. بتتكلم على حاجات كتيره جدا ممكن تعملها يعني انت شخص شكلك يعني اندبندنت جدا واهلك مستقل. ما اعتقدش ان انت حملت اهلك كتير يعني ربنا يكرمك خالص. انا في ثانوي حتى كنت بفاصل مع المدرس في عشان حاجه اهلي ما شاء الله عليهم يعني سندينك لو خالص. لكن انا بتكلم في حته اللي هو انا دي حاجه هوايه. يعني مثلا المدرس هاخد معاه درس يقول لي بكذا، اقول لا هدفع كذا، انا اقدر ادفع اكتر عادي. انت معنى كده يا حازم ان انت لو النهارده قلت لك مثلا حاجه انت عايز تشتريها او مثلا حاجه ليها دعوه بالبيت ولا بالفرح ولا بحاجه هتعملها او بكورسات لنفسك او كورسات، فانت عارف هتيجي تقول ايه لو قلت لك حازم بس دي على الاقل هتكلف 400,000 جنيه، انت مش هتقول لي لا ازاي مش هعمل. غالبا هتبدا تفكر على طول. اعتقد حازم كان ممكن هو اللي يجي يقول لنا ان في برودكت اند فاليو ان احنا فاهم. هو من كتر ما هو هيبقى مذاكر بس هيجي هو على فكره انا بحب جدا كده ان انت مفيش حاجه مستحيله خالص. انت انا اللي عجبني في القصه بتاعتك كل حاجه كان شكلها حاجه بعيده في المنال جدا، صعبه جدا، بس انت وطلعت منها حاجه معينه هوصل لها. محتاجه ايه؟ دايما اقول ايه، هو كل شيء ممكن لكن ليه الثمن بتاعه. الثمن ده انا اقدر هدفعه ازاي، هنظمها ازاي، هوصل لها ازاي. هي دي جميله جدا يعني. بالظبط. وعايز اقول حاجه كمان بالنسبه لجين زي، طبعا موضوع الحلقه زي اي حد بسمع جين زي ومواعيدهم مش مظبوطه مش عايزين يشتغلوا يعني بسمع وناس كتير جدا انت جايب التيم كله جين زي وبتتعامل مع الناس كلها جين زي وربنا يكون في عونك. ده بسمعه كل يوم يعني.
الموضوع مش سهل، الموضوع صعب، وهم عارفين ان هو الموضوع صعب. هم عارفين ان هم مش بس هم من كتر ما الناس بتتكلم عليهم خلقوا لنفسهم مجتمعات مغلقه هم فيها، قفلوا على نفسهم. فالناس بقت هم في حته والناس بص لهم هم في حته ثانيه، بقى في ريزيستنس كمان. يعني خلاص. اداره البني ادمين عموما مش حاجه سهله، صح، بس اداره الاحلام حاجه اصعب بكتير. انا بدير احلام، كل واحد فيهم عنده حلم اصعب بكتير. انا مسؤول عن امانه قدامي عنده حلم، ازاي اصلا اخليه يعدي بالحلم بتاعه من غير ما اقول له كلمه تاثر. يعني ما ينفعش يعدي يوم مثلا وهو يروح بيته من الشغل متضايق زعلان. ازاي اخليه يطلع احسن ما عنده في الشغل، ازاي طبعا يجيب الارقام اللي المفروض نجيبها طبعا، ازاي يكون مبسوط وهو بيجيب الارقام دي طبعا، ويكون عارف ان الارقام دي المفروض تتجاب عشان هو عايز يجيبها، مش مجرد بس ان هو ده شغل وموظف وخلاص، عشان يقدر حتى يكمل، ما يبقاش بيتعامل اللي هي وظيفه وخلاص. وبرده يا حازم انت قلتها لي وبتاكدها تاني باكد عليها، مش مشكله لو في النص وقع مره واثنين، لو ما حققش الرقم انت عملت اللي عليك يا ابني خالص. ما هو مش رقم، هو بني ادم بالظبط. برافو عليك انت، يعني دي حاجه مختلفه تماما بالظبط. حاجه جميله جدا القصه كلها. نخلي جدع هو اللي اختار المزيكا يا حازم ده، ولا انت تختار؟ يعني عندك حاجه ولا انا ببقى جاهزه؟ بس ممكن لو عندك حاجه. انا ساموراي. انا ساموراي. كايروكي انا ساموراي. حلوه طلع امتى؟ انا ما حضرتش انا ساموراي دي خالص، دي جامده صح؟ ايوه لا محارب بيحقق هو كله عنده، بس هو بيكلم حبيبته برضه. ايوه صح برضه. يعني القصه دي كده ساموراي على حبيبته ده لا يعني هو بيكلم في الاغنيه بيكلم حبيبته، بس احنا نعملها حاجه موتيفيشن. ساموراي بقى ساموراي حقيقي يعني تدخل اي حاجه بقلب جامد، وانت ساموراي انت فايتر داخل في شغل في رايح هجيبك بالظبط، هجيبك صح. وطبعا هنطلع قماش كده طلع قماش على طول. انا عايز اقول العظيم يعني الراجل ده طلع لي عاملين حاجه لذيذه، عاملين ستيكر عليها صوره العبد الفقير الى الله، وهنطلع قماش اللي هي كلمه يعني، فهنطلع قماش. عندك كتاب لينا؟ انا عندي كتاب لذيذ جدا، لان اللي انت بتعمله ده يا حازم جميل قوي. انت دايما بتقرا العمليه بدري، دي جميله جدا. ان الفكر الاستباقي ده جميل قوي. كتاب عبقري غير العالم لغايه النهارده، اتعمل سنه 1948، كان اسمه 1984 جورج اورويل. كتاب طبعا عبقري. هو تخيل العالم بيبقى عامل ازاي سنه 84، هو من اللي هو كتبه فيه النبوءات بتاعته لغايه النهارده ازاي بتتحقق. ان احنا وصلنا النهارده لما تكوني داخله على الاونلاين او بتتكلمي مع حد في البيت وفجاه طلع لك على الموبايل اعلان عن نفس الحاجه بالظبط، لدرجه ان انا ساعات لو ما طلعليش بقول هو هيطلع امتى كويس. فهو مقلق جدا، بس احنا لغايه النهارده ده هو كان بيقولوا من ايامها ان البيج براذر ده حد بيقرا افكارك ويتوقع هتتصرف ازاي، عارف هتعملها ازاي، حاجه مرعبه. فاعتقد ده كتاب نفسي ناس كتير تقراه وتفكر فيه. طب من النهارده اللي جاي الدنيا تبقى عامله ازاي؟ احنا كل حاجه اتعملت لنا في الافلام كانها خيال علمي، طلعت بعد كده ايه؟ عملوها بعد كده. حازم نورتنا، وانا مبسوط جدا جدا جدا، وبجد يعني الحلم بقى حقيقه اهو. انا في بودكاست انا وبابايا ميكينج ثينجز هابن. لا ربنا يكرمك ويوفقك في كل حاجه وتعمل اكتر بكتير جدا ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله اكتر بكتير يعني، ان شاء الله عندنا احلام كلنا وان شاء الله نحققها باذن الله. اشوفك على كل خير، وسي جدا نشوفك على خير ان شاء الله. ان شاء الله. ثانك يو يا جماعه انتوا سمعتونا لاخر الحلقه. احنا على انغامي، موجودين على ابل بودكاست، موجودين على سبوتيفاي، على ديزر، على امازون ميوزك، وطبعا هتلاقونا على السوشيال ميديا، على انستغرام وعلى تيك توك وعلى فيسبوك، وكمان ثرو البلاتفورمز بتاعت فاليو. كالعاده في نهايه كل حلقه هتلاقوا سؤال الحلقه، هو مكتوب قدامكم دلوقتي بالاجابات بتاعته. احنا في انتظار اجابات كلها ان شاء الله. هتلاقوها على كل المواقع الخاصه بالبودكاست انا وبابايا باتل فيلد، او كمان على الاكونتس بتاعتي انا كخالد حبيب على لينكد ان، وكمان على الفيسبوك. اكتر اجابه منطقيه ان شاء الله هيكون ليها جايزه خاصه وجميله جدا من فاليو. اكتبوا اجاباتكم على طول دلوقتي وابعتوها لنا على طول دلوقتي، هنلاقيها على الويب سايتس بتاعتنا كلها، وان شاء الله تكون كسبان معانا مع فاليو ان شاء الله.